السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توجو معكم حبيب بكر من مدرسة إيكو إن في دروس ديزاين جرافيك. اللوجيسيال اللي رانا فيه هو فوتوشوب. اليوم الدرس التاسع اللي راح نشوفو فيه نكملو نشوفو فيه لي زوتي. بون اليوم راح نشوفو دو زوتي ولا ثلاثة. أول أوتي راح نشوفوه اللي هو أوتي رومبلاسمون دو كولور، اللي هو جاي مع لوتي بانسو اللي هو بروش. كي نبقى نكليكي على لوتي هذا راح يخرج لي اوتي رومبلاسمون دو كولور. لوتي رومبلاسمون دو كولور هذا واش يدير؟ راح يتوشي لي بيكسل، تما ميم كي يكون الكالك تاعي فارغ واش راح يخدم، تما هو راح يموديفي لي كولور تاع لي بيكسل. الوغ لازم تكون عندي ايماج ولا كالك فيه لي بيكسل. بون نروح نجيبو فوطو ونشوفو لوتي هذا واش يقدر يدير. مثلا نجيبو لا فوطو هذيا وحبيت نبدل لا كولور تاع عين هاد المرة. نزومي شويه نروح لوتي فوالا رومبلاسمون دو كولور، نخير لا كولور اللي راني حابها، مثلا نديرها بالفار. وما تنساوش بلي قلت كي نشوف اوتي هنايا نشوفو لي بارامتر ديالو ولا الريغلاج ديالو ونشوف. بون عندي لوتي هاي لا فورم لا بوينت ديالو، عندي لو مود واش فيه تانت ساتوراسيون كولور اسمو، وكاين هادوما لي بارامتر ديالو. حنا واش يهمنا لو مود اللي راح نخدم به. نبداو مود كولر. خيرت لا كولر هنا في بريمي بلان، نصغر ونكبر كيما قلت لكم الت كليك دروا. داكور. لو برينسيپ تاعو سي كو يجي موديفي لي لا كولر لي بيكسل لي كولر على حساب واش خيرت لا كولر بالمود اللي راح نخدم به، هو باغ اكزومبل كولر. بون في الكيرسور في الدائره هذه كاين داخل بليس، تما لو كان كليكي نخير بيكسل البليس هذا كي توشي البيكسل لا كولور صافي ما توشيش واش كاين من موراها. مثلا لو كان توشي هذا الكوتي لو بلون هذا ما يتوشاش، والعكس صحيح لو كان توشي البلون ما توشيليش لا كولور هذه. تما نقدر الدائره تكون كبيره وما توشيش واش كاين منها. الو هكذا كيما راكم تشوفوا راني نبوجي في عينيها لو بلون ما توشيلوش. بيان سور هنا راني موديفيت لا كولور تاع العين، ندوز عليها قبالة نبقى نكليكي. نفس الشيء الكوتي هذا نقدر باغ اكزومبل نبدل لا كولور نديرها بالبلو ونجي هنايا ونتوشي هذا قبالة نكون موديفيت. هذا لو مود كولور، هذا هنا لو مود كولور. ندير كونترول زد ونشوف لي مود الاخر. نجي ندير تانت، نسيي تانت بلا ميم كولور، هذه البلو. نزومي شويه ونشوف هذه تانتات قليله ما بانتش بزاف في البلو. نفس الشيء لو كان بدل لا كولور هنا نديرها فار، نجي شوف كيفاش بان بارابور الكولور، شوف كيفاش تبان، و بارابور ساتوراسيون كيفاش تبان. هاي كيفاش ولات. نفس الشيء لو كان نجي لومينوسيتي، كيفاش ولات تبان. الوغ سا ديبون لو مود، سا ديبون واش رانا رايحين نخدمو به، واش رانا رايحين نخدمو ولا ليماج اللي راح نديروها. نخيرو لو مود تاعنا ونخدمو به. هذا هو حاجه سهله هذا الدوتي اللي ان شاء الله راح نشوفو لي كرياسيون واش نقدروا ذلك نديرو به في دروس متقدمه. نزيدو نابروفونديو في لوتي. بور لاستون هو لوتي سامبل تقدر تموديفي به لي كولور، ماشي غير في لي زيماج هكذا، ميم في لي زيماج لا ناتور اي تو تقدر تبدل واش حبيت. مثلا دوكا هنايا ندير اكزومبل، ندير كولور ونشوف ندير باغ اكزومبل هاد لا كولور ونجي نتانتي شعرها هنايا كيفاش ولا كيفاش تخرج لي توشي غير وين توشا لو بليس هذا. داكوغ. كونترول زد، ندير كونترول زد نشوف مود واحد اخر باغ اكزومبل تانت، نجي نشوف هنا كيفاش راح يتانتي. داكوغ صح. نباسي راكم تشوفوا بلي هنايا الخدمه شويه صعيبه. نباسي نشوف لي زوتي واحد اخرين. باغ اكزومبل لو كان كليكي على هذا ونشوف واش يدير، ما تبدل لي والو. نجي لهنا ما كاش والو كيف. لو كان نديرو الاولانيه هذه يجي يتانتي قباله واش كاين واش حبيت. الوغ هكذا اني تانتيت وها ميم سي مانيش نتوشي هنايا تقاست شويه اليد ونخدم به. بون دي زوتي هادوما كاين دي زوتي اللي
نخدم بهم، ما لازمليش نروح نحل الكالك. داكوغ، ما لازمش نروح نحل الكالك ونخدم بهم. تما لازم عليا نتوشي لا فوتو المام نخدم عليها. اوكي، هنايا كي نحب ندير كونترول زاد ولا ندير انولي ولا حبيت نعاود نولي ليماج تاعي الاولانيه، الوغ نجي نشوف في الكالك ديالي هذا لا فوتو تاعي. لا فوتو تاعي سي بون، تما شغل راني توشيتها، كان لازم عليا نخلي ان كوبي اوريجينال ونخدم عليها. هنايا واش داروا فوتوشوب، راحوا خرجوا اوتي هيستوريك. وشنو هو لوتي هيستوريك؟ جاي قباله تحت لوتي بروش اللي هو هذا. لوتي هيستوريك وشنو؟ تما كي تكون عندي اول حاجه طلعتها في فوتوشوب، تما الكالك الاولاني اللي طلع في فوتوشوب اللي هو باغ اكزومبل كي طلعت انا هاد لا فوتو، طلعت لي هاد ليماج. الوغ هي اللي راهي اريير بلان. واش معناها؟ تما فوتوشوب او راح يشفع على اول حاجه اي طلعت في فوتوشوب. لوتي هيستوريك دائما يعاود يرجعنا ليها و او ميم طون نقدر نديسيني به. تما اول حاجه طلعت في فوتوشوب، بمعنى دوكا لو كان نجيب لوتي هذا لوتي هيستوريك نكبر ونصغر كما قلت لكم بالالت، نعاود نديسيني هنا هكذا. واش راح يصرى هنايا؟ صافي دير عاود ولالي لا فوتو الاولانيه كامل، تما شفا على الكالك الاولاني اللي طلع. داكوغ، ما تنساوش باغ اكزومبل لو كان ندير كونترول ان راح يتفتح لي اول حاجه ندير كونترول ان، ندير نوفو دوكيمون اللي جا باغ اكزومبل ندير كريي. اول كالك طلع هنايا اللي هو اريير بلون تما كالك كامل بلون. صافي دير هنا لوتي هيستوريك على واش يشفى على الكالك الاولاني. تما ممكن يكون باغ اكزومبل راني خدمت تو هكذا تو سي با، راني درت كي نروح نكليك على اوتي هيستوريك واش راح يدير؟ راح يتفكر اول كالك طلع لي هو اريير بلون. داكوغ، تما يعاود يرجعني لاريير بلون. الوغ كاين دي زوتي اللي راني راح نتوشي فيهم البيكسل، مثلا ريغلاج. كي نجي باغ اكزومبل ايماج وندير ريغلاج اكزومبل ندير دي ساتوراسيون، تما صافي دير راني رجعتها نواري بلون. داكوغ، حبيت نعاود نولي ليماج الاولى ديالي، نقدر نحل كالك دوكا كالك فارغ ونجي لوتي هيستوريك. هذا الكوتي برك حبيت نرجعو كيما كان، قال باغ اكزومبل بون نديروها هكذا، قال هاد الكوتي رجعوا لي كيما كانت. اوكي، تما وين جاتني دوكا هديه؟ جاتني في الكالك هذا جديد. تما شفا على اول كالك طلع وحطه لي وريكيبيرا لي لي دوني ديالو. هنا ريكيبيريت لي دوني تاع اول حاجه طلعت في فوتوشوب. داكوغ، تما دوكا يبقى المشكل، دوك انا كيفاش نجيب دي فوتو دائما نبقى نشفى على ليستوريك ديالهم. تما هنايا يوقع اشكال. تما الا خدمت الفوتو الاولانيه ولا درت نوفو دوكيمون وبداني الكالك الاولاني اوتوماتيكمون اللي هو كالك بلون، تما ليستوريك ما راحش ينفع هنايا. بون مادام ما راحش ينفع هنايا، هنا راح نيتيليزي ان كالك ديناميك. هنا راح نيتيليزيو ان كالك ديناميك باش الكالك ديناميك هذاك كي نحلو ونموديفي فيه اوتوماتيكمون نقدر نيتيليزي لوتي هيستوريك. مثلا دوكا كيما راني في الدوكيمون هذا نروح نجيب فوتو، كي نجيب فوتو نروح نجلسيها هنا ونفيكساليزيها. جبت ليماج اوتوماتيكمون هاد ليماج بون راهي جاتني ان كالك ديناميك. بور لانستون نحي فيكساليزي لو كالك، راني جبت فوتو. داكوغ، لا فوتو هادية دوكا امبوسيبل باسكو الدوكيمون الاولاني اللي طلع هو هاد المرا. تما ميم لو كان نجي فوقها وندير لوتي هيستوريك ندير هكا، واش راح يصرى؟ اهو كريالي كالك واحد اخر اللي هو هذا، كريالي كالك واحد اخر بلي دوني تاع الكالك الاولاني نسيبريمي. دوكا تما هادي لو كان موديفي فيها هاد لو كالك، لو كان موديفي فيه مثلا ندير ايماج ريغلاج نتانتيه الكالك هذا نتانتيه هكذا. اوكي، وما عجبتنيش ليماج حبيت نولي هيستوريك. تما هنا لي كاين خدمه كونترول زد باش برك نحلو في باج وحدها
نديرو كوم ان كالك ديناميك. كليك دروا هنايا داكوغ كونفيرتير اون اوبجي ديناميك. كي ندير اوبجي ديناميك تما كي طلعتو جاني في هذا السيمبول، لو كان كليكي دوبل كليك على هذا السيمبول اوكي اوتوماتيكمون اهو جاني هنا. تما دوكا جيست نموديفيه هنايا او راح يتموديفيا لي هنايا او راح يتموديفيا لهنا داكوغ لهنا. الوغ نجي نموديفيه هنايا نديرو ايماج ريغلاج تانت باغ اكزومبل نديرو هكذا اوكي. جيست نونجستري تما باسكو راني في الكالك ديناميك نونجستري كونترول اس انجستري. نعاود نولي لهنا نصيبو تموديفيا اوتوماتيكمون تموديفيا صراحه. دوكا هنايا مادام هو الكالك الاولاني نورمالمون لوتي هيستوريك يشفع عليه. الوغ نجي لوتي هيستوريك ابا وي او شفع عليه عاد رجع لي ليماج كيما كانت داكوغ. باش تموديفيا هنايا لازم هنا نونجستري هاد الخدمه كونترول اس نونجستريها. نجي لهنا نصيبها تموديفيات داكوغ. هذا هو لو رول تاع الكالك ديناميك. تما باش شاك كالك نروح نحلو وحده ونخدم به ونيتيليزي كامل لي زوتي اللي ما يمشوليش مع الكالك ديناميك داكوغ. باسكو مادام كالك ديناميك هذا هنايا اوتوماتيكمون ما نقدرش نيتيليزي هاد لوتي. ما نقدرش نيتيليزي بزاف لي زوتي باغ اكزومبل كان جاي ريغلاج ما نقدرش ندير لها نواري بلون هكذا. ما نقدرش باغ اكزومبل لو كان جاي البروش ما نقدرش نكتب فوق ان كالك ديناميك. مي لو كان ندخل ليه دوبل كليك هنايا ندخل ليه يجيني لهنا اوتوماتيكمون نقدر ندير واش حبيت. وباش نونجستري هنايا ندير كونترول اس نعاود نولي للدوكيمون ديالي نصيب كلش عاود ولا كيما كان. نعاود نولي هنايا حبيت نرجع ليماج تاعي كيما كانت اوتي هيستوريك نفاسي كامل واش كاين هنايا وندير كونترول اس عاود وليت لهنا. بما اننا حكينا على لوتي هيستوريك وحكينا على رومبلاسمون كولر علاش تما كتشوفوا كيفاش راهم مرتبطين مع بعضهم. تما اوتي رومبلاسمون كولر توشى لي بيكسل. كي توشيت لي بيكسل حبيت نعاود نولي كيما كنت تما باغ اكزومبل غلط ولا حبيت نعاود نولي كيما كنت اوتوماتيكمون راح نوتيليزي لوتي هيستوريك. دوكا اوتي هيستوريك راح يوتيليزا في كالك واحد تما اللي هو الاولاني. كيفاش راح نديرها تما لازم نكري ان كالك ديناميك. كالك ديناميك باش يتحل وحده ونقدر نستعمل كامل لي زوتي تاع فوتوشوب في الكالك ديناميك كي ندخل. واش كاين ثاني الكالك ديناميك واش نقدروا نخدموا به. الكالك ديناميك حاجه مليحه ما راحش يبردي لي كامل لي بيكسل ديالي مش راح يبردي لي بيكسل ديالي. مثلا دوكا هاد الكالك ديناميك نكوبييه الكالك ندير كنترول جي وندير هذا بيكسل. تما لا ميم فوتو هي هذه وحده وهذه زوج. هذه هي كالك ديناميك وهذه هي بيكسل داكوغ. الكالك ديناميك ديالي هذا نصغرو كنترول تي ونصغر دوكيمون ديالي سي بون. نجي للبيكسل هذا كنترول تي وكيف كيف نزيد نصغر. تما راني صغرتهم كيف كيف سي بون. صح نعاود نكبرهم ونشوف واش راح يصرى. كنترول تي نعاود نكبر هذا سي بون. ونجي لهذا كنترول تي نعاود نكبرو. هنا شوفوا لا ديفيرونس واش صرا. هذه ولات لي فلو علاش باسكو تانتيغرات مع لو بلون دو طرافاي. البيكسل تاعي كي صغرت ليماج تاعي راح تانتيغرات على حساب لو دوكيمون تاعي ولا لا ريزوليسيون تاع الدوكيمون تاعي. بار كونطخ الكالك ديناميك نو بقى هو باسكو راهو شافي على لا ديفينيسيون تاعو لا ريزوليسيون تاعو هاي في جهه واحده اخرى. تما لو دوكيمون تاعي مازالو ستابل ما يتبدلش يبقى هو. الوغ سي بور سا الكالك ديناميك لازم تتعلموا والكالك ديناميك حاجه مليحه في فوتوشوب والناس كاع يستعملوها. الوغ اكدوا عليها بزاف لازم تفهموها. راح نزيدو ندخلو نابروفوندير في الكالك ديناميك. مثلا نجيب هنايا بون سيبريمي نخليه باغ اكزومبل هادية. ندير نكري هنايا نكري مثلا هكذا كالك فارغ ونعمرو بنامبورت كالكولا مثلا هكذا. هاد الكالك هذا نرجعو قبالة ديناميك كونفيرتير اوبجي ديناميك. كنترول تي دوكا نقدر نصغرو نقدر نديرو ديفورماسيون مثلا هكذا اونطري.
نقدر باغ اكزومبل هذا الكالك نكوبيه هكذا، نزيد نديرلو ديفورماسيون نقدر سي بون نموديفي شويه هكذا، نزيد نكوبيه كونترول تي ديفورماسيون ديفورميه هكذا اونطري. هادوما كامل واش راني درت هنايا مثلا اكزومبل واش راني درت كامل هنايا هما كالك ديناميك تما كامل وكوبيتهم من كالك ديناميك، تما في 3 راهم كالك ديناميك واحد. دوبل كليك ندخل داخل كاش واحد خرجت لي لو كالك ديالي الاولاني اللي كرييتو كوم كالك ديناميك. دوكا هاد الكالك دوكا واش نروح ندير فيه نروح ندير فيه فوتو، مثلا ندير فيه فوتو تاع مقام شاهد اللي درتها من قبل، نجي نحطها هنايا نكبرها على حساب دوكيمون ديالي كوم سا اونطري كونترول اس نونجستري، نروح نشوف واش صرا ليه، نجي لهنا نشوف واش صرا. الوغ كامل لي كالك هادوما تانتيغراو، كامل لي كالك هادوما راحو جابوا لي لي دوني تاع الكالك ديناميك تاع لا سورس، ما ولا لي هو سورس داكوغ. بون ان شاء الله يكون الدرس مفهوم. الدرس فيه ماشي حاجه كبيره وسيت نبسطها الماكسيموم. الوغ سيو ابليكيو ان شاء الله يكون درس حلو. تحياتي والسلام عليكم ورحمه الله.